كميت صنعوا كبرات خطاتين زعلت زبلنا يو حدش زينا نفس آمتاتن حينا قريبنا لنا كتكاتتلو بخبرين عدد منيسترة عنانا وتحكمنا بحاجة رخيو منيسترة عنا خلت تميت تحكمنا وعراو تزت على النواتا وحاجز كودلت عنا عدم تركيو بشوم من تميازا أبزت خايدة نايمر رخاب سنة سرعات حالافيت بيت صحفة ودلت عنا علم أب إيرترا دكتور ميري ستيفن أبزس معتو قال اتحاجز نتدحلنا وحسنة زيغات نمر رقات بمنيسترة عنا إيرترا زكايت سعري نمدقاف كم أول نسميات عنا أب علتاوي نتفتاتو من محقاز علم مخان حبيرة دكتور ميري أسعيبا بيت صحفة بزخيت حاسرة أي أمم محياج تبت صحنة أقلقلت عنا مس منقستي إيرترا خقورو ندز أنحمد تحقاز بزد على كم زغط لا أبريها أم منيسترت عنا قزيا وانا دايركتر كفله هزباوت عنا دكتور عبد برهان تسفاصين بوغانو إتي حاقاز أمم عبالا قلقلت عنا زيين عقابر كتو خمزة لوا بمحبار نبيت صحفة ودبت عنا علم أب إيرترا مسجينو إذا كم زيلون كله أب تمساس على علات بإمباس هزباو ريبابليك تشاينا أب إيرترا زتبركة حكمنا ودقف نمنيسترت عنا تركيبو أبت سنة سرعات منيسترة عنا أمينة نور حسين فاسامي قديات إمباسي زباو ريبابليك تشاينا أب إيرتران ترخي ونيرم لعلوي أزازي حالتات قلطف دقاف إيدو هيبو حادة كابتم لعلوت أزازت حالتات قلطف دقاف RSF زخونا آل نرقوبا أبسامين دارفور نابزركب عدوق حايل سودان إيدو هيبو بمسارت أب سودان تريبون لعلوي أزازي أوشت إماري حنات حالتات قلطف دقاف دحز تفت أروشت أو زي مردا مسمئتن سالاسان شدشان نايوق مخاينو يوتنك أصاعيسو زركب زلا إذن علوي وتهدراوي أزازي عدوقات RSF بمحاز نحمدان داقالو بمرحا نابت بجنرال البرهان زمرح سراويت مصنبارو نتم نقلطف دقاف يدقفو يوم زبهالو أكلاتن هاقراتن كم حبرات إمرات عربن منغستي إتوبيان كبير سنبادة زفتر مرد مخانو تقاليسو إذن الزنبع عزين عاقمي قلطف دقاف زداغم كخاون كالو نساراوي سودان قنوتا دراوي سنلبنان بلجان زهبيو إذن حجة رأي زلو سراويتن عدكن مزنبع كابتم زعابي كخاون كالو أوش تتعطو قجل زلو مكفال سقات نمايك ألح سعود عرب دحرمات كعتي إيران شامبوك ونرادي مبراق معرابنا مولو عقمو تمليسو رياض نوح سنة ساعات علم زخون عوي عوتا مزقيوة دحرت قدمي حيدات معلتات بإيران زتفت أمامات كعتي إتأم معلتي شوعات مئة شح برميل نرادي زغن سنبر عنوة تسأقينو حجي إتكم مبراقنا معراب زرقح شامبوك ونرادي نمولو عقمو مالت معتا وشوعات مليون برميل نمت صحبوي خمزة تقاليسو إذا أزيو أقداسي زخون مسمر نرادي كابتم أم مبراقوي كفال هاجر زركو ناينا دادي جانتات بقطتا ناودا بيانبوك أيح بحري زتزرقح مسمر كوينو نتحدى جنياتا عفافي زخون متحلال في بحر هرمز مولو بمولو نمو قاد داخل المخانو وانتا قاليتو أمريكا قبل إيران حدش تمت كعتي خطكايد تحاسب كم زلا تقاليزو أمريكان إيران أب إسلام بار باكستان زكايد أودر الدر كم تزد اللوز إيتاوي بزي مخانو ترامب قبل إيران والتهدراون قطباون زاطين مقبار يدالو كم زلا تحبيرو تهران أب باكستان زتخايد در نيكلاراوي مدواتا آيق ورصون مبالا سعيبو أمريكا قبل إيران حدش والتهدراون مت كعتي خطقبر تحاسب كم زلا زوال ستريت جورنال تمال عسر تخلط ميازات زرقحو حبريتا ملاخت مختل بريزيدنت جيدي فانسن لأخن نتا أب إسلام بار زتخايدة زرر مريحو تقعيزو كوانتا نبرا أبسم معقناي تبسحن بمغنات الظلمة أمريكا أب مسمر ودبات إيران صنعناي بحري إقركب اتقبر سعيبو أب أهقراوي عداقا وقا ندادي العلوة سخاريو بازم مسارت وقا دفدف ندادي أمريكا بشوم وانت مئتاويت بموساخ وقا حدب برميل ندادي 104 دولار بس يحلو كم أون علماوي معك أني زخونة دفدف ندادي برينت بتمساسالي نايشو عتا مئتاويت وسخ بمرأي حدب برميل 129 دولار كوينو تمزقي والو إذن ناي وقا زترأي من محدار وايت هاوس كابلو ميصادي جميرو أودبات إيران زقبر من كسقاسات نمئقار كم زوسنا وقعوي كاب زقبر ندحاريو كم تبساب أسوشيتد بريس وقا نداري أب أوان وق إيران لعلو ردا يبيري كم زلون إتو وقك إدمي مجمارو أمو داتا ورح لكاتيت كبابيش $7 زنبر وقا نداري برينت أبزت فلالي أوانات كساب 119 دولار بس يحنيريو إذا كم زيلو نهالو حدش منفساوي مرحي إيران مجوتا كاميني هاجرو نيكلاراوي أطوار كتعتك كم زي يقلس بمسرة وقعوي مع خنزينا إيران IRNA أبو أتمرح آياتولا علي كاميني إقدام
ምዕባል ኒክለራዊ ኣጽዋር ከም ዝለዓል ኣፍሊጡ ካሜኒ ኣብዛ ብሕጊ ብልጫ እትግዛእ ዓለም ኒክለራዊ ኣጽዋር ለኣላውነት እታ ሃገር ንምሕላው ኣብ ዋጋ ዕዳጋ ዘይኣትው ናይ ህላወ ጉዳይ ምዃኑ ገሊጹ እቲ መራሒ ኢራን ኣድላይ እንተኾይኑ ኣብ ውሽጢ መዓልታት ኒክለራዊ ኣጽዋር ናይ ምብዕባል ዓቕሚ ከም ዘለዋ ብምግላጽ ንሃገራዊ ሓለዋ እታ ሃገር ኣድላይ ምድላዋት ክገብር መምርሒ ሂቡ ሩስያን ቻይናን ሰሜን ኮርያን ነዚ ዓወት ኒክለራዊ ኣጽዋር ዘድሊ ደገፍ ክገብራ ቃልኣተን ስለ ዘለዋ ድማ እዚ ስጉምቲ ንምዕራባውያን ዓብዪ ስኽፍታ ከም ዝኾነ ይግለጽ ኣሎ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዲፕሎማሲ ኣብ ዝሃሰሰ ዘሎ እዋን ነቲ ዞባ ናብ ሙሉእ ኩናት ይደፍእ ኣሎ ኢራን ኣብ ዝሃበቶ ሓያል መግለጺ ዝኾነት ናይ ኣሜሪካ ይኹን ናይ ወጻኢ መርከብ ብዘይፍቓድ ቴሄራን ናብ መጻብቦ ሆርሙዝ ክትኣቱ እንተፈቲና ህበቡላ ሓዊ ከም ዘጋጥማ ብግልጺ ኣጠንቂቓ ማሕበረሰብ ዓለም ኣብ ዝተሃዋሲ መዳይ ዝፍጸም ሓደ ጌጋ ንዓለም ለኻዊ ቁጠባ ኸዕንዎ ዝኽእል ሙሉእ ኩናት ክለዓል ከም ዝኽእል ብምስጋእ ነቲ ኩነታት ብዓብዪ ስኽፍታ ይከታተሎ ከም ዘለውን ይግለጽ ኣሎ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብ ዝዛዚምና ኣሎና ኣብ ዘለኹም ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበጽሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኸብሪ ንዕድም